مرحبا، اسمي جويس الزين، أنا Education Program Assistant بأنيرا. بالتعاون مع Islamic Relief USA عم نشتغل على مشروع Winterization Kits. 65 شاب وصبية بتتراوح أعمارهم من 18 ل 24 سنة عم يقيدوا مستلزمات شتوية لحوالي 7400 مستفيد. رح يتم توزيع هودي المستلزمات للعيال الأكثر حاجة بمناطق عكار والبقاع.